السلام عليكم ورحمة الله. غادي ندير اليوم معكم الباترون تاع هذيك لا روب اللي درت، هذيك الغوز تاع الفولون، ولا كيقولها بكم الحلزون، ولا كيما تبغوا تسموها. مهم تجيبوا لو باترون دو باز تاعكم، ها هو، تحطوا لو دوفون هنا هكا باغ، حطوا لو دوفون هكا تاعكم. ما ديروهاش في الكتان، هاد ليطاب اللي راني نديرها معاكم دروك، حتى من بعد من يخرج لكم عاد تراسو في التيشو تاعكم. المهم نجو ندير تاني ليبول مع شادرت، دخلت منا ب2 سنتيم، جي ماركي لو بوين هكا. انا عندي لا لونغور طاي دوفون عندي 40 سنتيم، ما درتش 40 سنتيم باسكو هذاك الفولون بغيتاش يجيني حتى لا طاي. شادرت حسبت منا من ليبال، حسبت 36 سنتيم، جاتني هنايا حسبت 36 سنتيم. هيا دروك ربطت هاد لو بوين مع هاد لو بوين، حط لي ان في هكا هكا. لا ميم شوز بور لو دو، تاني هبط 36 سنتيم في لو دو. هاد لو في ما نقطعهش تما لومبياسمون تاعي. دوك نفهمكم، الاولى نبداو بلا مونش اسكارغو، من بعد نجو لو دوفون لو دو تاع لا روب تاعي. المهم انا ما بغيتش لا مونش تاعي تجيني جوست عند هنايا عند العظمه تاع ليبول، بغيتها منا من هذه 2 سنتيم اللي دخلت منها، زدت حسبت 20 سنتيم. باغ اكزومبل شدرت ربطت هاد لو بوين دروك، هاد لي 3 بوين دروك، هاد لي 3 بوين تربطوا بيناتهم. شططني هنايا كوم ان تريونغل، ما بغيتهاش انا هكا، نديره شويه اغوندي، تدخلوا بواحد الان يدمي، ما تخلوش هكا تريونغل، لا ديروه هكا كلي ابان كوربي هكا. دونك هي لا مونش تاعي. قلنا هاد ليطاب نديروها على الكاط، ما نديروهاش على التيشو. باش نروح ندير دروك نقص اون كولور، زعما او ان سي ال، اون كولور. نروح نقص هاي. شادرت قصيتها، نعاود باش ندير اون كولور غادي ما نخربوش فيها. نجي هنا المنتصف هكا، نبدا نفتح، نخلي بيناتهم واحد 2 سنتيم ولا 1.5 كيما تبغوا. كيما هكا. دونك شنديرو، نديرو بوين، ها هو بوين، ونبدا ندور فوق هاد لو بوين. نجيب الكولا راها في يدي هكا، نبدا نحط كيما هكا، ونبدا ندور على هذاك لو بوين اللي درته هكا هكا.
تنجمو تحسبوا شحال لا ديمونسيون اللي تخلوها اونتر. تنجمو تحسبوا لا ديمونسيون شحال تخلو هنايا بين كل فتحه. تنجمو ما تحسبوش، غير هكا عينكم ميزانكم ديروا واحد 2 سنتيم 3 سنتيم بين كل هادي وهادي. تقعدوا تدوروا هكا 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 هكا، نقعدو ندورو نحوسوش نفهم. هكا هكا هكا. هيا دروك النتيجة اللي تحصلت عليها. وحده يدور معاكم هو. نعاودو بلا كريون ولا هكا. من برا هكا الاولى باش تجيني ساهله. دونك النتيجه اللي تحصلت عليها. دونك هنايا باش يخرجوا لكم الزوج كيف كيف جو ديروا هكا. تما ها هو لو كول تاعي. ها ها نروحو لاغوب تاعنا. نورمال نرسمو هنايا لو دوفون تاعنا. بلوتو معليش بديت بلو دو معليش. ها هو راني باغيه الطول تاعي باغ اكزومبل. ها هو طول. في الكارت نجمو ديريكت ديروها في التيشو نورمال. نجو دروك لو دو هنايا ندخل ب 2 سنتيم. ونهود 3 سنتيم هكا ونربط هاد لي دو بوين. بويسك انا عندي ليبول تاعي غادي يجيني ديكولتي من الداخل. ندخل هنايا ب 1 سنتيم ومنا دروك هنايا قلنا تاني الديكولتي باش نديرو باش يجينا الباط تاعنا ملموم. منا نطلع ب 1 سنتيم. دونك هادي دخلنا منا ب 1 سنتيم وهنا طلعنا ب 1 سنتيم. ها هي دروك نربط بين هاد النقطة وهاد النقطة هكا ونديرو هنايا ليزونس تاعنا اللي هو في بلوس دو 3 سنتيم. الجلال هنايا شحال ما يكون عندكم التيشو تاعكم شحال هي تمركو بوان. تعاودوا هنايا لا لين دو تاي تخرجوا 4 سنتيم. هنا لا خرجتوا في لا بواترين ب 3 سنتيم هنا خرجوا ب 4 سنتيم هكا. سا ديبون شحال عندكم لا لارجور تاع الجبه تاعكم. ولا هي كل ما يكون ليفازمون كبير كل ما تطلعوه هنايا بزاف باش ما تجيكمش مجونه. باغ اكزومبل هنايا طلعوا بواحد 4 سنتيم هكاك. ديروا هاد نروحو دروك لو دوفون. نجيب ها هو
لو باترون دو باز تاعي هكا نرسمه. لا ميم شوز اللي درتها الطول نفسه هكا. هنا ندخل ب2 سنتيم. دروك هنايا نحسب 36 سنتيم. 36 سنتيم هاهي طيح لي هنايا. ها هي نربط هاد النقطة تقطع هذا صايروح، بصح قلنا في لو دو ما يتقطعش باسكو غادي غير نحطه. جيسبر كو سي كلير. ايوا هنايا نخرجوا